اهلا بكم في فيديو جديد على قناة رضا حاتم. في البداية كده يا جماعة انا ما كنتش ناوي اتكلم عن المشروع ده نهائي، لان المشروع تفاصيله كتير ومش اي حد يشتغل فيه، بس المشروع ارباحه ما شاء الله ارباحه 300%. ولما الاقي قناة يوتيوب كبيرة اتكلمت عن المشروع وبتقول ان المشروع ينفع تفتحه فيه المنزل، والمشروع ده انا شايف ان هو ما ينفعش يتفتح فيه المنزل نهائي، لان المشروع اضراره كتيرة جدا، مش اي حد يشتغل فيه المشروع ده. واجبي انا ايه؟ اللي انا اطلع افهم الناس واوعي الناس واقول لك ليه بالذات المشروع ده ما ينفعش تفتحه في المنزل. عايزك تسمع معايا الفيديو ده للاخر عشان تفهم كل حاجة، وتفهم انا ليه بقول كده، ليه بقول ان المشروع ده ما ينفعش يتفتح في المنزل، مع ان المشروع مربح جدا ما شاء الله بنسبة 300%. تمام. واجب على اي قناة يوتيوب ان هي تاخد بالها من كلامها. ممكن ناس من اللي بتتفرج علينا ديت تسمع الكلام مننا وتروح تنفذه. انا قسما بالله عندي ناس على القناة اليوتيوب عندها 11 سنة و12 سنة وبتتفرج عليا، لو حد سمع كلام من اللي انا بقوله ونفذه انا اللي هشيل ذنبه. تمام. لازم الكلام اللي احنا نقوله للناس نخلي بالنا من كل كلمة احنا بنقولها. تمام. فانا عايزك تسمع الفيديو ده ليك انت مش ليا انا، عايزك تسمعه عشان تفهم، على الاقل ما تبدأش او تشتغل في المشروع ده لازم تخلي بالك قبل ما تبدأ تشتغل في اي حاجة نهائي. مشروع النهارده وايه؟ قبل ما نقول فكرة مشروع النهارده عايز منك طلبين. اول حاجة تعمل لايك للفيديو تقديرا للمجهود اللي انا بذلته في الفيديو، والله العظيم طلع عينيا في المعلومات اللي انا هقولها لك دلوقتي. تاني حاجة تعمل شير للفيديو عشان نوصل لاكبر عدد من الناس. مشروع النهارده هو ايه؟ مشروع تصنيع الاسفنج. والاسفنج فيه منه نوعين، نوع صلب ونوع مرن. الاسفنج الصلب بيستخدم للتغليف وبيستخدم كعازل في المنازل وبيستخدم في الثلاجات والتكييفات، ده الاسفنج الصلب. اما بالنسبه للاسفنج المرن اللي احنا هنتكلم عليه النهارده، الاسفنج المرن ده اللي احنا عارفينه وبنستخدمه في حياتنا اليوميه، زي اللي احنا بنستخدمه في المراتب وبيدخل في الصالونات والانتريهات وكراسي السيارات. في فرق ما بين الاسفنج الصلب والاسفنج المرن. هنتكلم النهارده على الاسفنج المرن. الاول اقول لك طرق العمل في المشروع. المشروع ده له طريقتين للعمل فيه، طريقه يدويه او نصف اوتوماتيك وطريقه اوتوماتيك. الطريقه اللي احنا هنتكلم عليها النهارده اللي هي اليدويه او النصف اوتوماتيك. اما الطريقه الاوتوماتيك مش هنتكلم عليها نهائي، لان سعر تكاليفها غاليه جدا، ممكن توصل ل 150 الف دولار. تمام. كلام بعيد عننا. هنتكلم النهارده وهنشرح لك الطريقه اليدويه او الطريقه النصف اوتوماتيك. فكره مشروع النهارده ايه؟ افهمك الاول المشروع. فكره مشروع النهارده ايه؟ مشروع النهارده عباره ان انت هتجيب مواد كيميائيه. المواد الكيميائيه دي هتبدا تخلطها ببعضها، بعد كده هتصبها في صناديق معدن، بعد كده هتسيبها تجف لمده 24 ساعه، بعد كده هتقطعها وهيبقى عندك منتج جاهز اللي هو الاسفنج المرن. تمام. دي فكرة المشروع ببساطة. بس المشروع مش بالسهولة كده. المواد الكيميائية اللي انت هتبدأ تشتغل بيها ديت ايه اضرارها؟ المواد الكيميائية دي لما تخلطها مع بعضها بتبقى درجة حرارتها 80 درجة مئوية، وكمان المواد الكيميائية ديت اثناء الخلط بينتج عنها غازات سامة، زي غاز ايه؟ زي غاز ثاني اكسيد الكربون، زي بخار اليوريا، وزي بخار التي دي اي. هشرحه لك دلوقتي بالتفصيل. الحاجات دي بتأثر على الجهاز التنفسي بشكل كبير، وكمان بتأثر على العين. تمام. خلي بالك من الكلام ده كويس عشان مفيش حد يطلع يقول لك المشروع ده ينفع يتفتح فيه المنزل وتفتحه وهتضر نفسك وتضر اولادك. تمام. خلي بالك من الكلام ده. شرط اساسي لو هتشتغل في المشروع ده لازم تكون لابس اول حاجة كمامة، تاني حاجة نظارة او قناع، ثالث حاجه لازم تكون لابس جلافز. تمام. دي اللي هي الحاجات الحمايه قبل ما تبدا تشتغل في المشروع ده. ونصيحه مني ما تفتحش المشروع ده في المنزل نهائي. تمام. عايز تبدا في المشروع ده ابدا في اي منطقه منعزله عن السكان. ده بالنسبه للمخاطر اللي لازم تاخد بالك منها، سواء من درجه الحراره بتاعه المواد الكيميائيه اللي هي بتصل الى 80 درجه مئويه، او من الغازات اللي بتنتج عن التفاعل الكيميائي. بعد كده كيفيه تصنيع الاسفنج المرن، وده يعتبر اهم جزء في فيديو النهارده. عايزك تركز معايا جدا عشان دلوقتي هشرح لك المواد الكيميائيه اللي بيتم خلطها وبينتج عنها اللي هو الاسفنج او اللي بتصنع منها الاسفنج. برضو هسيب لك ملف PDF، الملف ده موجود فيه طريقه التصنيع بالتفصيل. تمام. وانا برضو هشرح لك دلوقتي طريقه التصنيع. اول حاجه المواد الكيميائيه اللي انا هستخدمها ايه؟ اول ماده هتستخدمها اسمها البوليول، تاني ماده هتستخدمها اسمها تولين دي ايزوسنايت. تمام. اختصار ليها
TDI. تمام. بعد كده بيتضاف عليهم اضافات، المادتين دول بيتحط عليهم اضافات زي ايه؟ والاضافات دي مهمه جدا. اضافات زي ايه؟ اول حاجه المياه، الميه اللي هي العاديه. تاني حاجه الصبغات او الالوان. تالت حاجة زيت السيليكون. رابع مادة اسمها دي ميثين اومنز. خامس مادة اسمها ستاينز اوكيت. تمام. هكتبهم لك على الشاشة دلوقتي. دي المواد الخام اللي انا بستخدمها عشان ابدأ اصنع الاسفنج المرن. المواد الخام ديت بتتقسم الى جزئين، كل جزء بيتم مادتين مع بعض، وبعد كده بيتم خلط المادتين دول مع المادة الأساسية. تمام. عايزك تركز معايا جدا في الكلام. أول حاجة بيتم خلط مادة البيول مع ستاينز أوكيت بنسبة 1:9. تمام. ولو هتضيف ألوان أو هتضيف أي صبغة بتضيفها بنسبة 1% للخلطة الأولى. دي بالنسبة للخلطة الأولى. تاني حاجة بتعمل خلطة تانية، ما بتعملش الاتنين على بعض، دي خلطة لوحدها ودي خلطة لوحدها. تاني خلطة اللي هي خلط زيت السيليكون زائد المياه زائد الدي ميثيل امينز. تمام. المقادير بتاعت الخلطة التانية ما ينفعش اقول لك عليها، لان المقادير دي اللي بتتحكم في كثافة الاسفنج، او بمعنى اصح بتتحكم في حجم المسام اللي بيبقى موجود في الاسفنج. تمام. يبقى اول خلطة اللي هي مكونة من مادة البيول مع ستاينز اوكيت. تاني خلطة اللي هي مكونة من زيت السيليكون والمياه ودي ميثيل امينز. بعد كده بتبدأ تخلط المكونات الأولى مع المكونات التانية مع الخامة الأساسية اللي هي خامة TDI. تمام. ويكون بسرعة كبيرة جدا، لأن التفاعل بتاعها بيبقى سريع جدا، يعني في ثواني. تمام. بعد كده بتخلط الثلاث مواد كلهم مع بعض. بعد كده بتصبهم في وعاء معدن أو صندوق معدن. الصندوق المعدن ده هقول لك على المقاسات المطلوبة. بتصبهم في صندوق معدن. بعد كده في خلال ربع ساعة بيكون الخليط ده عمل رغوة او عمل الفوم اللي هو الاسفنج المرن اللي احنا بنستخدمه. وبعد كده بتسيبه يجف لمدة 24 ساعة، وبعد كده بتبدأ تقطعه، لا تخزنه لا اما تبيعه او توزعه. تمام. دي بالنسبة لمراحل تصنيع الاسفنج المرن. في كلام مهم جدا بقى في المشروع. المواد الخام اللي انا اتكلمت عليها او اللي انا شرحتها دلوقتي دي ببدأ اخلطهم يدوي بايديا كده او بحاجة، ولا بعمل ايه؟ المواد الخام ديت بتتحط لازما تتخلط بسرعة كبيرة جدا، لان التفاعل بينتج عنه الاسفنج بشكل كبير، يعني في ثواني معدودة. تمام. فالمكونات ديت لازما بتتحط في خلاط كهربائي. تمام. مش الخلاط اللي هو بتاع المنزل، لا، خلاط ده بتبدأ تصنعه مخصوص. الخلاط ده في منه اشكال موجودة في السوق، والخلاط ده بتبدأ تصنعه عند ورشة خلاط او تبدأ تشتري خلاط جاهز، وبعد كده تحط فيها المكونات اللي انا شرحتها بالتفصيل ديت، وبعد كده تصبها في القالب او الصندوق المعدن. والصندوق المعدن ده بيبقى حجمه قد ايه؟ حجمه ده بيبقى اختياري حسب اختيارك انت. تمام. ولكن الحجم اللي بيبقى مطلوب اللي هو حجم 2 متر في 3 متر. بعد كده بعد الخامة ما بتجف بتعمل فيها بتبدأ تقطعها. بقطعها ازاي؟ بتقطعها بحاجة اسمها منشار فوتو او مقص فوتو. والمقص ده فيه منه رأسي وفيه منه عمودي. المقص ده اللي هو اللي انتوا شايفينه على الشاشة قدامكم دلوقتي. المقص ده بيبقى سعره عالي، بيبقى سعره بيبدأ من 95,000 جنيه بالمصري. تمام. دي بالنسبة لمراحل تصنيع الاسفنج. طبعا انا هسيب لك ملف PDF بيشرح لك طريقة تصنيع الاسفنج المرن من الالف للياء، وكمان هتلاقي فيه رقم التاجر اللي هو بيبيع المقص الفوتو. تمام. هتلاقي العناوين والملف اللي انا سايبه في لينك المدونة. لينك المدونة هتلاقيه في وصف الفيديو، وهتلاقيه في اول تعليق. ادخل على لينك المدونة، حمل طريقة التصنيع في ملف PDF، وكمان هتلاقي رقم التاجر اللي بيبيع مقص الفوتو. ومقص الفوتو في منه رأسي وفي منه افقي. طب بالنسبة لاماكن بيع المواد الخام، هتلاقي برضه اماكن بيع المواد الخام في لينك المدونة اسفل الفيديو. انا مش مقصر معاك في حاجة. تمام. بعد كده العمالة المطلوبة. لو حضرتك هتشتغل بالطريقة اليدوي او الطريقة النصف اوتوماتيك اللي انا شرحتها لك دلوقتي، هتحتاج حوالي 4 عمال، مش هتحتاج عمالة كتير عشان المشروع يعني ما بياخدش عمالة كتير. بعد كده التجهيزات الأساسية. أول حاجة لازم الموقع اللي أنت هتبدأ تفتح فيه المشروع يكون في منطقة منعزلة عن السكان. تاني حاجة المكان اللي أنت هتبدأ تشتغل فيه أقل مساحة 100 متر، عشان حجم الإسفنجة هيبقى حجمه كبير. تمام. الا لو حضرتك عايز مساحه صغيره بس هتبدا توزع او تبعت الشغل او الانتاج بتاعك على طول على المصانع. تمام. دي بالنسبه للعماله. الكهرباء المطلوبه 220 فولت. حضرتك هتحتاج كهرباء 220 فولت.
تاني حاجة التراخيص، برضه التراخيص زي السجل التجاري، البطاقة الضريبية، التراخيص دي معروفة في أي مشروع إحنا بنفتحه. بعد كده التسويق، أقدر أسوق المنتج بتاعي فين؟ في عندك 3 طرق. أول حاجة تسويق على مصانع تصنيع المراتب، تاني حاجة تسويق على مصانع المفروشات أو الأساس، تالت حاجة التسويق على محلات وتجار الإسفنج وأدوات التنجيد، في محلات خاصة بتفتح للإسفنج أو أدوات التنجيد. تمام. رابع حاجة اللي أنت تسوق عبر مواقع التواصل الاجتماعي عشان توصل بشكل أكبر لأصحاب المصانع. النصيحة اللي بقولها في كل فيديو: اسأل وابحث قبل ما تشتغل، اسأل الناس، اسأل التجار، ابحث على جوجل، ابحث على اليوتيوب، أبوس إيديك ابحث قبل ما تبدأ تشتغل. تمام. لقيت المشروع هيناسبك ابدأ وتوكل على الله، لقيت المشروع مش هيناسبك بلاش تبدأ في المشروع. في الأول والآخر أنا بقول لك فكرة مشروع وبجيب لك المعلومات اللي قدرت أجمعها. والله الفكرة عجبتك بتاخدها وبتعمل لها دراسة جدوى تفصيلية. الفكرة ما عجبتكش، إن شاء الله الفيديوهات اللي جاية هتلاقي فيها أفكار تعجبك. أشوفكم في فيديو تاني، إلى اللقاء.